كلشي داس تي دراكي اقليل اللي نجح هي انا وجوج عجل قلال حيت داكشي صعيب او صعيب اخويا القاسح حطوا لنا القاسح الحمد لله الفرحه ما غاتش نوصفها لك انا ديك الساعه فرحت البارح ان شاء الله حيت شفنا في مصر الحمد لله جاب الله التيسير نتمنى للدراري اللي ما نشعش حتى هما التوفيق ان شاء الله في صدراكي غادي يكون الخير ان شاء الله تنشكروا كاع الزملاء اللي شاركونا في هذا الشيء كله في هذه الفرحه والحمد لله اخويا دزت صدرك هي ونتمنى الله التوفيق ان شاء الله يوفق الجميع اللي داز صدرك هي في الاقسام الاخرى ويكون خير ان شاء الله هذا الشيء اللي كاين ما شفناش بواحد المستوى اللي بغينا ديك اللي بغينا ولكن نجحنا المهم قبول المهم واحد النقطه اللي زوينه داكشي اللي كنتي كتنتظر لك شي ماشي ماشي داكشي كامل اللي انتظرنا ولكن الحمد لله شي ملي نجحنا ونجحنا فرحنا والدينا ماشي مشكل ما تبقاش لك في داكشي تبقى لك في ديك الفرحه وداكشي اللي تيبقى لك في الاخر الحمد لله نجحنا في هذا العمل تاع بنو سينا فرحنا الوالدين داكشي اللي بينا وضبط في هذه الاساتذه تاع هذه المدرسه هذه ما بغيناوش نجحوا بنو سينا راه قاسحه عرفتي اللي كاين الحمد لله جبنا نقيطه زوينه وما ضيعناش الله داكشي اللي خدمنا راه جبنا نقينا تماك وهذا العام حتى داكشي في المتناول زوين ما كانش صعيب ما والو ما صعيب ما شويه المهم ما عرفت نقول لك دابا راه الفرحه دابا نجحنا وفرحنا الوالدين والاخوان اللي نجحوا كنتمنى لهم مسيره موفقه وكل شيء توفيق من هنا لقدام وبلي ما نجحش غادي يسر له الله ما عادش يشوف يقول اجي اجي نهايه العالم باقي قدامه المستقبل والاستدراك اجي حاول يجتهد واجي يكون عنده ان شاء الله حسن الظن الحمد لله دوزنا مزيان ماشي ما دوزناش مزيان ولكن واخا نشربوا لاج هذه النقطه هذه كنا كنبغيو ندوزو لا اله الا الله كنتمناو الخير للجميع كاع اللي نجح واللي ما نجحش وغادي يكون خير ان شاء الله كاع اللي دازوا الاستدراكيه غادي يكون الخير ان شاء الله غادي يوفقنا الله واللي نجحوا كنتمناو الله التيسير ان شاء الله وتمناو لهم مسيره موفقه ان شاء الله نتمناو الله التيسير